بسم الله الرحمن الرحيم. سيدي صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود ولي العهد رئيس مجلس الوزراء، فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان رئيس الجمهورية التركية، دولة السيد محمد شهباز شريف رئيس وزراء جمهورية باكستان الإسلامية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مكة المكرمة ومن جوار بيت الله الحرام. تتفضلون سيدي وفخامة الرئيس ودولة رئيس الوزراء بالتوقيع على اتفاقية مكة للدفاع المشترك. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, Your Highness, Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud, Crown Prince and Prime Minister of the Kingdom of Saudi Arabia. Your Excellency President Recep Tayyip Erdogan, President today. تتفضلون سيدي وفخامة الرئيس ودولة رئيس الوزراء بالتوقيع على اتفاقية مكة للدفاع المشترك. Sayın Majesteleri, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Başbakan, şimdi Mekke Müşterek Savunma Anlaşması'nı imzalamak üzere teşriflerinizi arz ederim. Of the Mecca Joint Defense Agreement. Sayın Cumhurbaşkanım alıyoruz efendim. Answer.